اجيت لهذا العالم كل اللي اعرفه اضحك واحب واكون قوية. كبرت شوية قالوا لي اخذي الحياة بجدية وقالوا لي انتي ابنية عيب تضحكين. بطلت اضحك. بعدين قالوا لي لا تحبين كلش هواية حتى لا ينكسر قلبك. بطلت احب. اخر شي قالوا لي لا تبينين كلش قوية حتى لا الناس تخاف تتقرب منك. بطلت قوية. صرت ضعيفة ذبلانة. واخر شي متت. ومن متت تعلمت انه اهم شي بالحياة الحب والضحك والقوة. هذه الحياة لازم تموت حتى تعرف تعيشها، حتى تعرف انه ما حد على فراش الموت قال يا ريتني سامع كلام الناس اكثر.